أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعد يوم قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتنسه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى عظامك كيف ننشزها ثم نكسها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.